اللي ولات فيها خدمة بزاف، الناس ولات ما تابريسيهاش autant، tu vois. كاين الناس اللي عندهم عقده من الراي، كي تقولي له راي يقول لك عيب، يقول لك موسيقى ماشي مخدومة مليح. هذه الاغنية محقوره من حيث المشاهدات. السؤال تاعك شغل حسيته شوية مفخخ، ما على باليش وعلاه. يلا ديني commitment. عطاني واحد الكلمة واعرة بزاف ب l'anglais، قال لي كيفاش يقولها بالعربية. وهل حقيقة انت مازال شمسو ما داش حقه وصوته ما داش حقه؟ ستر مرتك ولا ce genre de truc، déjà بلا ما نقرا على بالي بلي كاين ولا انت شباب عليها وهي شباب ولا هي شابه. Voilà exactement.